احنا متابعين، اليوم راح نسوي لنا فيديو جديد. هذا الفيديو عن لعبة سانريو تاور. اسف على الصوت اللي طلعته. عموما راح اقول لكم شغلة، راح احكي لكم نبذة عن هذا المسلسل، عن هذا الباركور. هذا الباركور عن إله علاقة بكرتون أو مسلسل سانريو. هي عبارة عن شخصيات، عبارة عن مسلسل أو كرتون موجود على اليوتيوب، أنا دائما أباوع منه. فأنتو كتبوا سانريو وإن شاء الله تطلع لكم، وأتمنى يكون حالفكم الحظ، أتمنى يكون حالفكم الحظ من تبحثون على سانريو ويطلع لكم، وإن شاء الله، إن شاء الله يطلع لكم إن شاء الله. ماشي، تكتبون سانريو باليوتيوب. okay، قبل لا نبدأ الفيديو لا تنسون like واشتراك وتفعيل الجرس. كأنه اكو شغلة كنت تحكيها. هذا ال map اللي اني كنت اريد اقول لكم انه اني استحي اصور هذا ال map، لان اني اخاف احد يقول لي انه اني طفلة وما ادري ايش. هو انا اساسا طفلة، اساسا اني طفلة. تدرون ليش؟ لان اني عمري 11 سنة، والمراهقة بيمن تبدي بيها عمر يمكن 15 سنة لو 13، ما ادري، وحدة من هذين الثنين، او ممكن من 16 او 15 او 13، وحدة من هذين الثلاثة، لو 15 لو 16 لو 13، ما ادري بعد. okay، على اي حال قبل لا نبدي الفيديو لا تنسون like واشتراك وتفعيل الجرس، وبس يلا نبدي. المهم شكرا زهرة لان انت شجعتيني. الان يلا نروح. اني راح العب باركوريان والبقية ان شاء الله بال part الثاني. خلينا نختار لنا باركور. يلا احزر شو اسمها. نعم صح، هلو كيتي. اني راح العب هلو كيتي. اولا هلو كيتي، يلا بس. شوفوا يا متابعين، هنا درج مخفي نقدر نصعد، ما يحتاج نعبره. هسه احنا خلصنا. ان شاء الله تكون هاي الباركور سهلة. لا وقعت، اسفة هاي متابعين، اني هاي خطأ من عندي. الان وصلنا للمرحلة وما راح نكرر هذا الغلط. لا كررته، بس هو همزين قريب مو من البداية. ما نوقع، ما اوقع. ختمناها. راح نلعب اخر واحد اللي هي، ايش تنصحوني يا بنات؟ نلعب Cinnamoroll لو كيرومي؟ كتبوا لنا بالتعاليق. ها او لا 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 تكتبون بالتعاليق، انا عندي فكرة. Cinnamoroll، يلا راح نلعب Cinnamoroll. اي صح Cinnamoroll. الان يلا. احسه سهل بسيط بسيط هذا باركور Cinnamoroll. ختمناها الآن. هسه احنا ختمنا باركورين، وانا قلت لكم نختم باركورين. وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون like واشتراك وتفعيل الجرس. طبعا انا كنت خجلانة لان اخاف احد يقول لي انت طفلة وما ادري شنو. اكو هنا العاب غير، تقدرون تلعبون العاب غير. هنا بدي اختبركم على سانريو، يعني هنا تخمن اسم هاي الشخصية. مثلا Hello Kitty، او اصبروا لي، مثلا يعطوك شخصية Hello Kitty، انت تكتب Hello Kitty وراها تروح للشخصية اللي بعدها. طبعا اني راح اشوف بس المراحل، ما راح اروح. هنا أنا متوسط، هنا أنا easy. هنا أنا يجوز لسه ما فتح. هنا أنا hard، بسم الله وبالله. يعني على حسب معرفتك السانريو. خلينا نشوف هذا شنو. 2 لاعبين، 3 لاعبين، 4 لاعبين. خلينا نشوف هاي الاثنين لاعبين شنو. كيرامي وماي ميلودي. أكثر شخص أحبه بسانريو هي ماي ميلودي. شوفوا شكلها، سينامورول وكيروبي. بس ما أدري هذا وين عيونه. خلينا نرجع. وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like واشتراك وتفعيل جرس الاشعارات حتى يوصل لك كل جديد. وراح اعطيك شغلة ثانية، اذا تريد تغير سكنك روح هنا غير سكنك. بس انا صار عندي مشكلة انه اني ما اقدر، ما اعرف شلون احفظ الشخصية، يعني ما اعرف شلون تتغير على طول. اني كنت احاول اضغط save save save، صار ساعة اضغط على save وبالاخير ما صارت. فان شاء الله تحلوا لي هاي المشكلة. وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس، وبس، مع السلامة.